ورحمة الله وبركاته. يسعد صباحكم أو مساءكم حسب التوقيت. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى أهله وصحبه وسلم. فيديوتنا اليوم حنعمل شوي ببيت عمي، أول فيديو بسوريا. طبعا أنا رجعت على سوريا. طبعا أنا تأخرت عليكم كتير، من زمان كتير ما نزلت أي فيديو على قناتي خاصة للطبخ، فكنت مشغولة ورجعت على سوريا. الحمد لله صرت بسوريا. وهون بلشنا بالشوي. عمي هون، عمي حط اللحمة بالسياخ، وهون ابني عم يلعب، الله يخلي لي إياه طبعا. وكان أجواء كتير حلو بصراحة، أجواء الضيع وهيك. فأنا كنت بالضيعة مع بيت حماي، أجواء غير شكل. هون جوزي كان عم يجيب خشب من تحت مشان ندفي حالنا، هون كله صوب الحطب، مشان هيك جاب حطب من تحت. هون بل جوزي يعمل أرجيلة مشان يشرب. هون كمان عمي عم يحط اللحمة، الله يعطيه العافية ويطول بعمره والله يخلي لنا إياه وتاج فوق رأسنا يا رب، الله يحميه. وبس. وهون كمان جوزي عم يشرب أرجيلة، الله يخلي لي إياه يا رب وما يحرمني منه نهائيا. وبلشنا نعمل بيواس بصراحة، ونظبط الأكل مشان ناكل، ولأنه جاينا ضيوف كمان. عملت صرت أفرم البقدونس والبصل مشان نعمل بيواس. خليكم مع فيديو. هون كمان مرت عمي الله يطول بعمرها كمان، هي تبلت البيواس، حطيت شوية ملح وشوية فلفل أحمر المطحون طبعا، وشوية ملح مون، وطبعا بإيدها صارت تخلطه. وهون بتدهن المحمرة على الخبز مشان كمان نشويه فوق المنقل، بيطلع كتير طيب. وتحطوا بيواس كمان فوقه، بيطلع كتير طيب صراحة، جربوا ما بتندموا. طبعا حماتي هون بتدهن وأنا بصور، الله يخلي لي إياها ويطول لي بعمرها يا رب وما يحرمني منها، وهي وعمي يكون تاج على راسنا يا رب. فهون بلش عمي يشغل الحطب، طبعا يشغل المنقل مشان نشوي، نبلش نشوي. وطبعا مبينة البصل كمان عم بيشوي عمي. هون ابني عم يلعب، الله يخليه، بأجواء ضيع كتير حلو بصراحة. فهون خلصنا شوي وشوينا كل شي. بصراحة أنا ما قدرت أصور السفرة، بعتذر منكم لأنه كان عنا ضيوف مثل ما قلتلكم وأنا خجلت ما قدرت أصور. إن شاء الله صحة وهنا على قلب ضيوفنا وعلى قلب عمي ومرت عمي وعلى قلبنا كلياتنا. وطبعا هون كمان مثل ما عم بتشوفوا الخبز المحمرة كتير طيبة بصراحة، جربوه. فهون عمي عم يشوي ومرت عمي هون عم يقطع وأنا بصور. الله يخلي لي إياهم يا رب. بصراحة كان أجواء كتير حلو وكتير انبسطنا، ومن زمان كتير ما صورت كمان، بعرف اشتقت لكم كتير وانتو كمان اشتقتولي. أو الله يحميكم ويخليكم. لا تنسوا اللايك والاشتراك والتعليق فضلا ولا أمرا. طبعا بعد ما أكلنا سوينا شاي وشربنا، طبعا كان عنا ضيوف، وكمان حطينا قهوة وشوية برازة كمان مثل ما عم بتشوفوا. وإن شاء الله أهلا وسهلا بضيوفنا، وإن شاء الله صحة وهنا كمان. ولهون بخلص فيديوتنا ونقول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بشوفكم فيديو جاي، لا تنسوا لايك واشتراك والتعليق، فضلا ولا أمرا، وإلى اللقاء.